لك سيدي، هذا واحد الفقيه، واحد الدوار، يعني فحال نقولوا العروبيه، يعني الناس الدوار قالوا له ودي واحد جوج الناس راه ماتوا، راه نزلناهم في الجامع، يعني باش الصباح يصليو عليهم تما ودفنوا. قال لك سيدي، وديك الليلة هذيك واحد السيد جا حتى لديك الدوار، جبر فين غينعس، هو يتقدم الجامع. نتوما عارفين ديك الجوامع اللي كيكونوا في العروبيه، يعني كي ديما الباب ديالو مفتوح اللي جاي ينعس. سيدي، ديك السيد كيخاف، ملي جا دخل الجامع بانوا له جوج الناس ناعسين، قال الحمد لله ملي لقيت هاد الناس هادو بعدا غنمشي حتى لبيناتهم غادي نعس. قال لك دارها ودخل بيناتهم وتغطى ونعس قريب الفجر، يعني راه في النصايص ديال الليل. كاسيدي ديك السيد ما بغاش النعاس يجيلو، يعني مع ديك الخوف اللي كيكون فيه ما جاش النعاس، فهمتي؟ ايوا بقى مكمش تما قريب يجي الفجر، والفقيه جا الجامع، جا باش يودن الفجر. ايوا ملي ضرب ديك الطله بانوا له ثلاثة الناس متكين في الجامع. قال له الناس قالوا لي جوج الناس ماتوا، ساعة صدقوا ثلاثه. قال لك هو ينقز هذاك اللي في وسط منهم، قال له ماتوا. وقال لك الفقيه مسكين هو يهرب، جا هذاك هرب موراه. قال لك الفقيه مسكين كانوا غيطرطقلو القلب ديالو، قال لك هربوا ما عرفتش كاع فين شدوا ديك الفقيه.